السلام عليكم، اش الاخبار الخوت؟ مريقلين يا ربي لك الحمد. اليوم الموضوع تاعنا على واحد الموضوع زعما كارثي راه يدور ياسر هنايا، ماناش فاهمين واش هو، يا هو زين ولا شين. زعما باغي يهضر معاه مستر محيشن اللي دار معنا اخر فيديو تاع انجليزيشن، واليوم راه باغي يعاود لنا فيديو شيشن. شيشن كيف نقول لك الشيشه. اذا انا مسموحه، واش الاخبار؟ السلام عليكم الخوت، واش اخباركم؟ لاباس الحمد لله. اليوم موضوعنا على الصلاة، الجماعة اللي يطلب المنافقين هادو تاع الصلاة، يمشي باش يصلي مع شي سارق نعالة ولا سارق لوطو الحاصول. نتمنى لهم الهداية هاد الناس هادو. الناس كاينه راهي تمشي للجامع غير باش زعما الشيعة كيشغل ديك الضربة تاع انا شايع في الفيسبوك، نمشي للجامع يزيدو يشوفوني. واه واحد هذاك الشعر هذاك المرخات كالنساء يدير ليه هكذا العقده ولا جا داك الشيء تاعهم. المهم يمشي للجامع على جال حاجه باش يشوفوه الناس ولا مش عارف واش زعما نصلي. المهم قصدو ماشي باش يشوف ربي، قصدو باش يشوف الناس، قصدو حاجه ثانيه. الجماعه ما راكش تكذب على الغاشي ولا راك تقول الناس راني نصلي، راك تكذب على روحك، على خاطرش راك هذاك الشيء راك من بعد تعاود تجازى به، يا تدخل به الجنه يا تدخل به النار. واش هادي حنا الصح زمان، شوف حنا زمان الصح كنا ندير واحد الصوالح ما كانش منهم في الجامع. طالب كنا نجيبو ليه موس ما باغي نقتلوه كاع، يضربك يعطيك العصا نجيبو موس نقتلوه. الاستاذ نديرو شحال من لبسه، شحال من لبسه، الشهاده، الصيف صيف، فيستا، تريكو تاع صوف، عبايه، جاكيت، المهم لا باش ما تحسش بالعصا. زيد الخبزه بانواعها، خبزه هنا فيها الجلبانه، خبزه فيها العدس، خبزه حافيه، راك فاهم باش اللي يطلب دوك البطاطا في الشكاره كيف الطعام. الطعام كنا نجيبوه في البورصات زمان، البورصات هكا والله غنعقل على البورصات اللي مدو البلح في الكراطيب، العشير والاوجالي العبقاري، كنا يا ودي يا ربي لك الحمد يا ودي. نتمنى يرجعوا دوك الايامات، كنا ما كانش كيفنا، كل يوم محبوسين، toujours محبوسين، التكرار هذا ما نحفظوش. ولكن دركا تبدل الوقت، دركا يدخل لك السيد للجامع باش زعما يشيع كما نقولوا، لا باش نقول لك ويا اما خصها portable، كما خصو portable خلاص هذيك تاع هذيك تاع يا ودي دخل يروشيرشي، ديك الضربه تاع يروشيرشي كاش حاجه راهي طايحه ولا يروشيرشي عليها. باش نقول لك مال الخوت ربي يهديكم ويهدينا. كنا الصح زمان نسرقوا النعال كي كنا صغار، كنت نسرق النعال المعروف قرمنو بسرق النعال. ولكن اليوم تبارك الله يا ربي لك الحمد، الحمد ربي كاع ربي هدانا، ولينا نشرو غير وحدنا. الصح زمان كنا ودي حنا حاسبين رجله ولا حاجه زينه، كي تسرقنا على تصبروا بطل كاع انت القوي في ذاك الشارع. كيف هي اللي جانا درس باللي يا ودي حرام وفهمنا وماش مليح تسرق من الجامع وخطيك من surtout تاع الجامع، والسرقه هي اصلا حرام يا الخوت. الله يهديكم، صلوا توبوا، او عطي شويه وقت، 5 دقائق في وتقسم، 5 دقائق، 2 دقائق تاع الصلاه، 3 دقائق تاع الصلاه، الله اكبر. وتخشع بالسياسه كما راك تخشع في الفيديو، في تفرج، دير تصويرات، بارطاجي، تكتب مع بنت ولا شي ولد، هكا 5 دقائق صرا من راك واش خاسر؟ الله يرحمك، منها عند ربي راك مرفوع وشايع كاع. انا ماذا بيا نشع بالاسلام ما نشعش بهذا الشيء تاع وسخ التكنولوجيا ديال اللي دخلت علينا. واش نقول لك، الله يهديكم الخوت. لازم واحد يقول لك وخيرت، ما يقولكش وخسيت. ايوا بارك الله فيك. والله يقول لك رحم الله ومن رباه، ماشي الله ينعلو. صافي هاد الكلمه هادي باش نقول لكم الخوت، الله يهدينا ويهديكم، ان شاء الله ال message يكون وصل تاع موحى. واش نقول لكم، ونتمنى لكم كاع الهدايه، ونتمنى روحنا الهدايه يا ربي لك الحمد، يا ربي يعفو علينا ويعفو عليكم، وان شاء الله كاع تهداو ونولو نتاركوا المستقيم، وان شاء الله نولو كي زمان l'ambiance بيناتنا، تروح الجامع، الجامع المفتوح، كنا كل اربعه نضربوا المفتوح زمان. كان زمان هذاك على انا خرجت من الجامع، تلاوج يجيبوا المفتوح خرجت من الجامع. صبرك مش هادي زمان كنا الناس تلاقوا في الجامع، عندي قال خويا وراك كنتلاقوا في الجامع، نتلاقوا وين نتلاقوا؟ يقول لي نتلاقوا في لا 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 بلاصه لا لا بلاصه كاع البلاصه كاع لاباس ولا هذيك عليكم الخوت، تهلاو وكثروا الفتوح باش ندخلوا للجامع. ودعوا لينا وحنا ثاني ان شاء الله ندعوا عليكم ان شاء الله. تهلاو في روحك الخوت.